عسلامة يا جماعة، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله الكلكم بخير، وإن شاء الله الكلكم فرحانين وفي صحة جيدة إن شاء الله يا ربي. مرحبا بكم في قناتي، نورتوني وشرفتوني. إن شاء الله يعجبكم الفيديو، تستفادوا ولو بحاجة قليلة، ومعناها نتمنى تعملوا لي لايك وتضغطوا على الجرس وتشتركوا في القناة باش يوصلكم أي فيديو جديد نهبطوا بإذن الله، وتشجعوني ونقدم في القناة. باهي، اليوم إن شاء الله باش نعملوا مع بعضنا بيتزا سهلة دياري نظيفة، مكوناتها بحول الله موجودة. نتوكلوا على ربي. باش نوريكم الفاحات نتاعي اليوم. خذيت خميرة نتاع خبز، مقدار هكاكا باكو خميرة، خذيت مغرفة سكر، مغرفة ملح، خذيت شوية garlic powder، ديما نقول راهو اختياري option ماهوش لازم، خذيت شوية خميرة متاع حلو، خذيت مغرفتين كبار، هذايا option حليب بودر، تنجم تعوضو بالحليب، هذا يخلي العجينة معناها تجيك طرية وباهية. باهي، خذيت الصوص، هذه طماطم فرشكة مرحية، حطيت فيها شوية كليل أكا هو، باش نزيدها شوية ملح، نعمل لها شوية ملح. وهذا شطر كاس صغير متاع زيت زيتونة باش نبسسو بيه العجينة. لهنا خذيت شوية champignons، خذيت شوية زيتون، عندي لهنا شوية جبن موتزاريلا. باهي، ونتوكلوا على ربي. باهي، توا الحاجة اللي عملتها، حطيت مقدار رطل فرينة في العجانة، تنجم تستعمل يدك، تعجن بيدك. باهي، وباش نسكر العجانة ونبدأ ندور الماكينة باش المواد الجافة يتخلطوا مع بعضهم. وتوا بعد ما تبست العجينة حطينا زيت زيتونة متاعنا، ما شاء الله، هكا هكا شوية. باهي، توا باش نبدا نحط بالماء ونبدا نحط بالشويه حتىش نوصل للقوام اللي نحب عليه. وهذه العجينة متاعنا حضرت ما شاء الله تبارك الله، طلعت بالقدا. خذيت شوية فرينة باش نرش شوية فرينة على ال surface اللي باش نخدم بها، ونعمل يدي بشوية. بسم الله بسم الله، ما شاء الله تبارك الله. باهي، هذه نحطوا الفرينة باش العجينة ما تلصقش. نحلها بالقلقال. مرحبا بكم يا جماعة الناس الكل، ما تنساوش تعملوا لي لايك، ربي يبارك لكم ويكثر خيركم، وتشتركوا في قناتي، راهو الاشتراك فرحني برشا برشا. باهي، هذايا قاعدة نحل فيها تيوا هكا شوية، هو باهي العجينة هاي لهنا. باش ناخذ طبق مدور كيما هكا باش نطيب فيه ان شاء الله. ناخذ العجينة متاعي هيا. هكا. هاكا بالتفصيل بالتفصيل بالتفصيل. باهي، توا باش نعمل؟ باش نجيب المكونات نتاعي. بسم الله. هذه الصوص ما شاء الله، صوص تاع طماطم فريشكا. بسم الله. البنات، احسن بيتزا تجيب بال sauce tomate الفريشكا. بصراحة نعملها انا بالصوص الحق معناها الحاضرة تجيني بنينة، اما بصراحة اللي بالصوص هكا عندها نكهة خاصة. باهي، كان لاحظتوا الصوص ما هياش عاقدة برشا. باهي، حط جبن موتزاريلا، اعمل الجبن اللي عندك. بسم الله. بيتزا ما شاء الله بحجم عائلي، ما شاء الله تبارك الله، صحة وبالشفاء للي باش ياكلها. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفة بإذن الله باش تعجبكم بإذن الله. العجينة جاتني ما شاء الله ما شاء الله يا البنات، جاتني باهية. شو هذايا شوية هكا شامبينيون، نحط الزيتون. حسيلو انتوما تفننوا واعملوا البيتزا نتاعكم. على فكرة راني حالة ال four على درجة قوية، أقوى درجة، باش خليه يسخن وندخلها كيكة تطيب في four سخون، تجي ما شاء الله. وهذه البيتزا نتاعنا ندخلها ان شاء الله ونرجع لكم. وهذه البيتزا نتاعنا حضرت ما شاء الله تبارك الله. نودكم ومن جهيكم، اقعدوا معايا باش نقصها ونقدمها ان شاء الله. وهذه البيتزا متاعنا تقصت وتحطت في صحن التقديم ما شاء الله. شوفوا طيبة في حقها ما شاء الله. نودكم ومن شهيكم بالحق، بيتزا عالمية، صحة وبالشفاء للي باش ياكل. طيبة من داخل ومن برا ما شاء الله، ريحة الكليل وريحة الثوم. نتمنى تجربوا الوصفة وإن شاء الله تعجبكم، واستنوني بإذن الله في فيديو آخر. بسلامة.